مساء الخير على كل مستمع راديو في السكة في كل مكان. أهلا وسهلا بيكم أولى حلقات برنامج أسطورة مصرية. والنهاردة هنتكلم عن أسطورة كبيرة جدا، وهو نجم مصري شرف لكل مصري، وهو صانع السعادة الكروية المصرية، وهو ساحر الكرة المصرية، وهو معشوق الجماهير المصرية وخاصة الأهلاوية. هو الكابتن محمد أبو تريكة، اللي تعددت ألقابه وأسمائه زي زيدان العرب، أمير القلوب، حبيب البسطاء، صديق الشهداء، القديس، الماجيكو، وأسماء تانية كتير. اتولد أبو تريكة يوم 7 نوفمبر سنة 1978. كانت نشأة أبو تريكة في قرية ناهية بمحافظة الجيزة في أسرة متواضعة مع 3 ولاد وبنت واحدة. كان أبو تريكة بيشتغل في صغره عامل يوميا في مصنع طوب مع عمه، واستمر في تعليمه حتى تخرج من كلية الآداب قسم تاريخ جامعة القاهرة وحصل على الليسانس، وكمان تزوج زميلته في الجامعة سنة 2002. وطبعا عنده ولدين توأم، سيف وأحمد، وعنده بنت اللي هي رقية. أبو تريكة من اللعيبة اللي كانت بتحب الكورة من صغرها. كان دايما بيروح مع اخواته اللي هم حسين وأسامة والمرحوم أحمد بيلعبوا كورة دايما، وكان اخوات أبو تريكة بيتمتعوا بمهارة لا تقارن. ففي مرة من المرات في إحدى الماتشات كان معاهم أبو تريكة بس ما كانش بيلعب، ففي الماتش أصيب أحد أصدقائهم، فاضطروا إنهم ينزلوا أخوهم اللي هو أبو تريكة. كان عنده ساعتها 13 سنة. الغريب بقى إنه تفوق عليهم كلهم في الماتش ونال إعجاب وإبهار كل الناس. بعديها خدوا صديقه مجدي عابد اللي هو حارس الداخلية السابق للاختبار بنادي الترسانة، وهناك طلب منه المدير الفني لفريق تحت 14 سنة الحملاوي إنه ينطط الكورة. أبو تريكة ساعتها تخطى عدد 150 تنطيطة، ومن هنا وافق الحملاوي على ضمه لفريق الناشئين. وفي مرة شافوا كابتن رأفت مكي مدرب الفريق الأول وأعجب بمهارته وأدائه وقدراته، فقرر إنه يضم أبو تريكة للفريق الأول. كان عمره ساعتها 17 سنة، وكان وقتها الترسانة بيلعب في دوري القسم الثاني. وعشان تبقوا عارفين برضو، أبو تريكة حصل على هداف البطولة دي برصيد 23 هدف. وكان أبو تريكة ليه دور كبير في صعود الترسانة للدوري الممتاز سنة 2000-2001. وكان أول موسم ليه في الدوري الممتاز أحرز 6 أهداف، وساهم مع باقي الفريق في احتلال المركز ال11، ليبقى الترسانة في دوري الأضواء بفارق نقطتين عن فريق مزارع دينا. وكانت الترسانة في الموسم ده ليه مباراة ما تتنسيش مع الإسماعيلي، وخلصت 3-3، بالرغم ان الإسماعيلي كان معاه كوكبة نجومه زي بركات والشاطر والنحاس. في الموسم الثاني سنة 2001-2002 استمر تألق وإبداع أبو تريكة بشكل كبير، وساهم لبقاء الترسانة في الدوري الممتاز وأحرز 7 أهداف. وفي الموسم الثالث سنة 2000-2003 أحرز أبو تريكة 11 هدف، وكان سبب كبير برضو ان الترسانة تفضل في الدوري الممتاز لغاية لما جه موسم 2003-2004. وكانت السنة دي أكبر تحول في تاريخ أبو تريكة، لأنه انضم لأكبر نادي في أفريقيا النادي الأهلي 2004، ليبدأ رحلة طويلة ونجاح وتألق وإبداع مع الأهلي. وكانت بطولات وإنجازات أبو تريكة مع الأهلي كبيرة جدا، بل أكتر من أندية مصرية معاهم بطولات. هقول لكم بقى أرقام مسيرة أبو تريكة مع الأهلي اللي كانت كبيرة وعظيمة جدا، وبعدها أقول لكم على أرقام مسيرته مع المنتخب وألقابه الفردية. ونبدأ مع أرقام مسيرة أبو تريكة مع الأهلي، واللي كانت أول أهدافه مع الأهلي كانت أمام طنطا. ولعب أبو تريكة مع الأهلي 284 مباراة، وسجل خلال مسيرته مع الأهلي 126 هدف، منهم 79 هدف في الدوري الممتاز، و11 هدف في كأس مصر، و4 أهداف في كأس العالم للأندية، و32 هدف في البطولات الأفريقية. وحصل على 22 لقب خلال مسيرته مع الأهلي، منهم 7 دوري مصري، و2 كأس مصر، و5 كأس سوبر، و5 دوري أبطال أفريقيا، و3 كأس سوبر أفريقي، وكما حقق البرونزية في كأس العالم للأندية 2006 مع الأهلي. وقبل ما نروح لأرقام مسيرة أبو تريكة مع المنتخب، طبعا أبو تريكة خرج في تجربة احترافية على سبيل الإعارة لنادي بني ياس، وتوج معاه بكأس الخليج للأندية. نروح لأرقام مسيرة أبو تريكة مع المنتخب. 23 سنة كان هو سن أبو تريكة لما لعب أول ماتش ليه بقميص المنتخب، كانت أمام إستونيا سنة 2001. أبو تريكة شارك مع المنتخب في 98 مباراة، أحرز خلالهم 38 هدف، وحصل على 3 بطولات اللي هم كأس الأمم الأفريقية 2006، وكأس الأمم الأفريقية 2008، ودورة حوض وادي النيل 2011. وكمان حصل على كأس الأمم الأفريقية مع المنتخب العسكري 2005.
نروح لألقاب أبو تريكة الفردية. أبو تريكة حصل على جائزة هيئة الإذاعة البريطانية لأفضل لاعب كرة قدم في أفريقيا عام 2008. حصل على أفضل لاعب داخل قارة أفريقيا 3 مرات، 2008 2012 2013. حصل على أفضل لاعب في مصر 5 مرات. هداف بطولة دوري أبطال أفريقيا 2006 18 هدف. هداف بطولة كأس العالم للأندية برصيد 4 أهداف. هداف بطولة كأس مصر 2007. هداف بطولة الدوري المصري 2005-2006 ب 18 هدف. سجل أبو تريكة 15 هدف في تصفيات كأس العالم ليصبح الهداف التاريخي لمنتخب مصر في مشاركته في هذه التصفيات. طبعا ان يبقى عندك لاعب في قدرات ابو تريكة وفي مهاراته وابداعاته، اكيد انت محظوظ. لاعب بيقدر انه يخلص لك اي ماتش في اقل من ثواني بلمساته السحريه. لاعب بدأ مع الترسانة وربنا كتب له انه يروح لاكبر نادي في افريقيا، نادي الاهلي. لاعب رسم البسمه والفرحه على كل المصريين. لاعب رفض الملايين عشان يفضل في النادي اللي بيحبه، النادي الاهلي. لاعب بيستخير ربنا قبل اي حاجه يقوم بيها. لاعب عنده اخلاص وتواضع ويعلمك ازاي تخلص في شغلك. لاعب بتسقف له الجماهير في كل كوره تخرج من رجله. طبعا ارقام ابو تريكة كبيره جدا، وانجازات وبطولات لو فضلنا نتكلم عنها مش هنزهق ابدا، لان شخصيه ابو تريكة كمان محبوبه من كل الشعوب. واللي بيثبت كده انهم في السعوديه وضعوا اسمه في المناهج، وفي الكويت استضافوه مع نجوم العالم، وفي فلسطين اطلقوا ميدان على اسمه، وفي الجزائر والمغرب احتفلوا بيه وكرموه. كل الشعوب بتعشق ابو تريكة. واخر حاجه هنقولها والرساله اللي انا حابب اوجهها لابو تريكة انا وكل المصريين وخاصه الاهلاويه، ان احنا مش هننسى هدفك في الصفاقس 2006، مش هننسى ضربه الجزاء بتاعتك في افريقيا 2006، مش هننسى هدفك في الكاميرون في افريقيا 2008، مش هننسى انك لما رحت بنياس الاماراتي لبست رقم 72، مش هننسى لما رفعت التيشيرت وكان مكتوب تعاطفنا مع غزه، مش هننسى تحيتك وانحنائك لينا في نهايه دوري ابطال افريقيا 2013. مش هننسى لابو تريكة حاجات كتير جدا، لأنه سيظل في قلوب كل المصريين، وسيظل من أفضل لاعبي مصر على الإطلاق خلقا ودينا ولعبا وتألقا. وأبو تريكة لاعب طبعا أسطورة كبيرة. ومن هنا تكون انتهت حلقتنا النهاردة، واستنونا كل أسبوع مع أسطورة جديدة مصرية جديدة.